أنا آسفة على اللي صار امبارح. موتت مرته مأثرة فيه كتير. حالته كل مالها عم تتدهور وما قدرت ما وصله على البيت. صار لازم جيب baby sitter. صرت عم بستحي من الجيران. معك حق، لحالك صعب تربي ولد. أنا كان قصدي أحطك بموقف بشع قدام حماتك امبارح. أنا بعتذر. دخيلك، ما هي خربانة وخربانة، اتركها تخرب أكثر. هلأ ما عاد في قوة بالعالم تقنعها إنه بيني وبينك ما في شيء. انت ليه جيت لعندي هلا؟ جيت لعندك عادي، عم بطمن عليك. انت خجلانة من اللي عم تحسيه، حاسة انه عيب يصير، بس بنفس الوقت جواتك بدك اياه يصير. ما لازم نترك هدول الاثنين يتحكموا فينا، هني وعايشين وهني وميتين. عامر لسه ما مات، ما حدا بيعرف اذا رح يرجع يعيش. لينا أنا بحبك. هذا الكلام اسمه تخبيص. انت ما عم تروحي من راسي ولا لحظة. هذا وهم. الوهم هو فرح، هي الحقيقة اللي كنت خايف واجه حالي فيها لحتى ما ينهار كل شيء. بس الحقيقة اللي كان بيناتنا كان ضعيف وبلا أساس. بيقولوا إنها ما كانت تحبني قد ما أنا كنت حبها، كرمال هيك قدرت تخونني 3 سنين من دون ما أنا أعرف، لأنه أنا ما كان بدي أعرف. فرح ما بعمرها كانت لإلي، ولا أنا لإلك، ولا رح أقدر أكون لحدا. بدي روح سامي، bye. إذا فاق عامر قادرة تكوني معه؟ جاوبيني، قادرة ترجعي له من بعد ما أذاكي وخانك ووصلك لهون؟